ولاية بطيخ مرة ثانية. عدنا والعود أحمد. وين؟ بالشرقية. ايش دعوة هالقد قلوبات عالقين؟ بس فهموني، بيتي ملعب الشعباني. رجاء ما دخل العلاقات الشخصية بالعمل. الشباب فلوسي ماكو. راح اعلمك شلون تاكل بالفاتحة. والله يمكن راح تجيب رجعت تتألم. ادخل لك على الخاص اكيد. بالواقع لو بالمواقع. أني خايفة. أقول لك هيدا تحكي لو دا تغسليتها. هذول اللي راح يخلوك تصيرين ترند وانسي. شنو راح يهوس يرمي؟ سيدي شلون هسه ارجع اسمن؟ صينية باقي لها دبل. اعطيتك الف ما منطيك نوى، ادعي لي. مسوين حرب، هجرت المنطقة على مود طيور. ايش تاكل؟ كبه صغيرة. لا هيك تصغر. انت بيش تجيب الفرقة؟ اقل شيء ب 300، انا جبتهم ب 25. انباس لا ما انباس؟ تنباس وتنحط على الراس. القصيدة البخها وابيضها واذا تريدين اصبغها يمي. انت دنغوز وتقولها بوجهي؟ ايه. ايش قد رجال؟ على الطاري. انعل اب. اسف ما اقدر افشر.